شنو؟ انا اعرف من رباب. منو رباب؟ صديقة ابويا، اخابرها بالليل كل يوم، هلو حبيبتي. هذا العزاك مصطفى. اوف يا مصطفى، اوف مصطفى، حسبي الله ونعم الوكيل. وبعد مرور فترة من الزمن اجوا الحسوني، عم الزاحف وخال الراكض. حسوني، عمو حسوني، يما فدوى لله، اعطيني بوسه. اوفش خالك خالك اوفش. شنو عمو، ايش تقرا هاي؟ قراءة. قراءة. عمو، انت ياكم بنات؟ يعني مختلط؟ اي. مصادق؟ احكي لي. يعني شنو مصدق؟ يعني شنو مصدق؟ يعني مقبض؟ هلا يعرف كل الدروب. لك شنو مخبط على هاوي؟ بام عبا. زين عمو، الشاشه. عمو، عندكم معلومات؟ جيبها لها، جيبها. اي. جيبها. اربع صاكات. بدك تولي اربع ساكات معلومات حلوات حلوات. عمو، تبقى على عمك، عمك تعبان. راح اعطيك الرقم، اعطيك الرقم، راح اعطيك 1000، تستاهل انت. لك هذه دار عمه دانه، هذا الالف كنت تبع دجاج، هذا بدي اياه وتراجع لعمك. خوش هم لا تعطي الواحد، دير بالك. بابا، اريد اعطيك رقم المعلمه حلوه، المعلمه حلوه، تختار لي خوش مثلك حلوه. واحدة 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 واحدة، على كيفك ويا، على كيفك ويا. لك الله، ان شاء الله خير. شنو دخل هذا؟ تحسدني. هو شنو دخل هذا؟ شنو؟ إيه. قال بالك، لا قال بالك انت. باوع، هذا الرقم تنطي المعلمه حلوه، ها؟ يابا هو حلو، هو حلو. قل هذا مال عمو، تعطي لها بيدها، مو تعطي له المدير مال المدرسه، قال المعلمه. قال عمو ما متزوج، تلقاه متزوج. خوش، يلا بوس حبيبي، فدوى لله. زعل. حتى ما يحترمني. يلا، ايش احسن لك؟ من وراك ما حد يحترمني. ما حد يحترم. ساحب. وين بك؟ ست ما تشكو. شو المعلمه اقل راتب مليون، خلي دارينا تعبانين واقعين، ناخذ لنا سياره. باي باي باي، صدق. لك فكر. صدقت، هذا مدى يشتغل. شغله. اي. شغله. اكيد، لك عيني، اي لك وش وقت شغله بصير مثلك.